مو قلت لك انه انا جايبت لك عقد عمل؟ جبتي لي عقد عمل؟ عقد عمل شنو يا حسرة قلبي؟ اشتغل طقاقات، انا ملاقي عقد هالمرة 100% راح نشتغل انا وانت طقاقات. يا لتين بس ايه لو خيمة طقاقات. وخايم. انت على طول تطقين على الفاضي. قسم بالله طلعت لي جندي اوكراني منهزم من الحرب، كان جندي خنادق حقين الحرب العالمية الثانية. هزي هزي. احنا نروح نهز، راح نشتغل طقاقات حياتي. تريد الخليجيين يطردونا؟ شو نهز؟ نشتغل طقاقات ونشوف بالفناجين ونسوي شنو الصورة. الطقاقات عشان شو سوينا الطقاقات ويا؟ الطقاقات شوفي يطبون بخشمك ان شاء الله صاروخ وخلصني منك. ها شوفي يا ريتني والله طلعت انش مراسله العربية او الجزيرة. شو ايوه الجزيرة هاي مشان كرمال. عزيزي، ما الذي يحدث عندكم في اوكرانيا؟ هل انتم تحت هاي حبيبتي مشان اذا اجى صاروخ يا ريتني يستدعي الناس. خاين.